الموضوع هو ممشي نيخ نسماث نيخ يتوسمى ستماسينت. مرة تزريم نهارا إيكوزين نهار نيخ إيكو عشي من زينش الصراحة وغايوي ذور وقت التص باش تسجل الفيسبوك. تغنسجل اللايف لأن اتصل المواضيع ممشي نيخ وبلوس نهارا جيناي بلوك الحظر الفيسبوكينو المدة 3 أيام مغا تدوينا ني يتساس خنديث نيخ باللي نعري في ذور ديج المختبر إريفيا دورن سما ذي غاضيين تقنديسن التجارب هاي مغربيا هاي دغلويا هاي غابيا هاي الخونة التدوينة يثايت ورا ذيس الفيسبوك بين قوسين باللي ذيس الكراهية مهم والسين خشامني تجا الكراهية ذي التدوينة نيو رغم أنها التدوينة تغات حتى إجن مقطع ونيجن الكاتب نيخ شاعر عراقي قانس المظفر النواب حتى إجن مقولة أقطغاس وقيختي تساس خمارة لأن ذي سيجن موار ويحريق السخ أورني ويحرين غير باش ونتبين شاي لنقا إورن ويحرين لكن وخيا مني الإدارة الفيسبوك تورا طبيعة الحال أواني ممجس نقا نطاس التبليغات لأن التدوين أني ثرقف سما المعنيين بالأمر ذي الصميم ثرقفيثن ذي روست معروع سويني وغاسني تجيبوشن الحل إلا أدعى سما ذقن تبليغات باش أذي بالعن الفيسبوك لمدة 3 أيام لكن وتجيبو ذمنوس تبلعم الفيسبوك نيخوة تبلعم أنازم 10 نغنيو تبلعم الصفحة أنازم 20 نغنيو أور نخ الريف ذوور نخ ريفيا أذيقيم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها من غيك ذينخ بحبر من غيك نزمر أنسور أنقيم نسقى ضد أور نخ ممشنيخ رغم الحصار رغم سمتي زماع يتقن تيم قرانين باش أور نخ ويتوض شغي وذان من ينسيور تخاس 20 موان ماشي بالضرورة أخذ نعوذ يوذان يتفدغ الفيسبوك يتف الصفحين وتجي باش هذي فارج دي اللايف يوذان المهم وزيد من يمارة يتذف في إطار الحصار يتقن سما المخابرات نيخ يخدمن الشوشات المخابرات باش أور النخ ويتوض شممش النيخ غيري في ينسو يني ذي انتي زماع تيم قرانين باش سما اللايف هدي باندو مزيان باش اللايف ويتقي عيد شادي العداد مهم من يمارة نسيور خاص إضافة إلى هذا ذي الوقت ذي دنتاس أنق اللايف تفغند 20-30 يوذان تقن اللايف ذي الوقت إذي تنتج باش قاع ناس مش حما نسنقساس يوذان بالمليح لكن نشين لا نهتم الأرقام وغاخبو العقدة سما النمرة 3300 نخاب عراف رغم أنه ربدا توضخ 1800 1900 ونش السنخ معليك وتجبوذ الحصار سما رجال الحال ما مش نقا ربما إيري العدد يطوض 3000 نخ يطوضع بعراف نخ ربما أضيوض أكثر المهم باش ونتغيمي بون السوار خيج الموضوع تعتبرتنش موضوع تافه نيخ أنه فقط نقاغاس الإشارة باش سنينينا أقن خذانيتا أرغن وض سما إما نمث نيخ أذا نخنغم نهاني نزمع أنا وحنيخ نزمع غتفود نتفغشا ذي اللايف أنسوار إيجيثما ذي السما إريفيين التريفيين أنا عقب غا الموضوع أمزوارو إذي غانينين يجن 5 مينوت نيخ ماكسيموم 10 مينوت يتعلق الأمر سيجن تقبيتش يجن تشا ذي يعني زي إقليم الحسيمة قانس ثماسينت مرة ضفامة إثما ذي السمان هارا مهم وجيشا نهار ذا مزوارو إذورن سما إوذانات فغن عزون تصغى نسن ونتا ذا الحق نسن منايات وغادي جا نسيور دخاس ممشت السنم الاحتلال يكشسن يوذانا يجن مساحة ماني إغتفغن لاعتبارات عدة انت في الزيسنت مثلا يتجا يجن المنطقة تعرفشت تفغن غبارات تحت الجال الدولة ثعلى وجت
العنوان العريض ما يمثني تجا باش ادي سبيا المستعمر امغربي باللي انت وغاسر ديج المشكل قاريف، والدليل ان يعني منطقة ثماسين تقط فغان وذين لا عمود وذين لا اعتقالات وذين لا اختطافات، يعني يتسوق زي اسمه مشنيخ المستعمر امغربي. لكن المستعمر امغربي يحر نهارا يوفى يوذانا سما تفنج العزم يوفى يوذانا وتعقيب نشاغذ فعزون تصغى نصن مهما كلفهم سما ذلك من امر سويني النيخ انه ومي يوفى يوذانا عذون الحدود تفغن عزون تصغى نصن وتجيبو تصغى نصن وها يعزون، لكن عزون يجن حاجة النغنية تعتبر سما زي تعتبر زي المحرمات ذي اطار الدولية نيخ العصابة يومي قال العصابة العلوية هو عزون استفد نوراني ثنين سوايقران سن 16 ديال المساعدات العصابة العلوية مرثوض تاع الزود اذاش تكش 22 سافودير يعني ثوض اكيد استضمض. اذا ونتا من بين الاسباب اتواريخنش يجا المستعمرة ونهارا غادي الصفر اشع الناس هذا سنيني يوذنا شفاياوم زقفوق شفاياوم سما زقغويان شفاياوم زي ثزريوين. المهم يجموار يفسوس الطاس نيث مثناخ ممشنيخ تفاجئن نخرعان اننا نسمى اللهم ان هذا منكر وران التدوينات التعاليق ضفان الفيسبوكات إتو غادي تنقل الأطوار المسيرات التزريوين لأنه الزرن خسن سقعد نتن غيدورار كتازي منايا قتاح من خسن ثوذرين عزين خسن توذرين سنخر عن الوالدين سن إلى آخره. 4 ريفيا سمح ثايين غاد سفيار نخشوايت يعني بدا سمخ شي حاجة 4 ريفيا إقساسن الحار نانا سيدي قسم بميني تقامو ماشي بوذ الحق ذانيتان قارسن يايثمات خينا يجو سقسي والسنخ ما مشتي تغصصخ، لكن قاغس نيايت مثلا خينا يدقن خرعن تصرفاتي كاع رعسكاد مخزنيه الاستعمار مغربي واش نيشان واش سرع قرن ومتسور من نيشان الا يسنخرعيك نيو مينيكا وحوس علوي عن طريق الاجهزه الناس القمعيه يتمثلن دير مقدام نجس قاد الدارك ذا البوليس ذا الامن ذا مخازنيه ذا رجال القمع ذا وعمود واش نيشان ريفيين تنخرعم سمانا ينيكين واش زعما تراجع مشان حاجه النغني زي الدولية نيخزي العصابة يثا غير أعمود ذا الاعتقالات ذا الاختطافات ذا الاغتصابات ذا الاغتيالات ذا التهجير نوم منايا والجيشات الجديد وأعرفي يتراجن نيختو غيتوقع باللي منايني ويقيم نيخ باللي منايني ويتجي نيخ باللي منايني إسالة يعذو قاغس يوريفيا نيخ يثريف شتا قا تتوهم قا توارجيد نسيتي ما تفقد زيثوار جناش مغا لأن ثني العصابة ني ثبنا سما خلقمع إيريفيين خلقتل إيريفيين خالاغتيال إيريفيين التهجير إيريفيين والتواجد الناس إتيري دائما عن طريق أذيعان أعمود أذيوث أكثر إيريفيين ممشنيخ أني حقا خاصني يعصتو ذرين أذي سنخرع الوالدين سند بابات سند يمات سند أغم قارو أذي يساني الطفن يوي غير حبس رغم أنه وقين وراديج حاجة خارج القانون خارج الإطار القانون خارج الإطار سما الدستوري قال باللي الاحتجاج حق مشروع ما دام وذا يسبو العنف وذا يسمى بقطع الطريق وذا يسبو من غير ذي ذمن واني حق مشروع حتى الدستور الممنوح للاحتلال المغربي. إلى المرة الألف نشتم وجهة نظر المتواضعة قاغسن يايثميا يجن خرعا وميزرين رعسكا الاحتلال أعلوي يهجم تسمى خريفيا قاغس تسمى لا تتفاجئوا وتنخرع تشا وتفاجئ تشا منايني عادي مرمي غتفاجئم مرمي سما ويجيش عادي نها غتفذ المستعمر
أمغربين يخ المحتل أمغربي إذ ورد عمل إيك الشعب نعرف سماس الديمقراطية الحقوق الإنسان الاحترام سيكوش تصغاط الناس نهارني كام داري من التدوينات إني سبحان الله قوى السنخ ميقوغين المغربة قبلك يني خسي حكم من بوريان نيخ إرقفيثن الزهايمر غزات قتيشن تصغاط إيريفيا خميني نقال مستعمر خميني نقال محتل خميني نقال مغتصب نيخ الغاصب قوى تجيبو السوار زي الفراغ منايا امتداد تاريخي من يوقعن نهار ذي ثماسينت من غيوقعن في وشا كذلك ذي ثماسينت من غيوقعن فاويشا ذي النضوى من غيوقعن شهري ديكو عندي الحسيمة من غيوقعن عامي ديكو عندي الدريوش ذبار كان دي زناين وني تحصيل حاصل مادام أقت الدار ذا يعرفي سدو المستعمر سدو المحتل عماس وترجع فوش تنتير لي نيخ فوش تنتصغاث النش طاروا النش أغاوم ثيرير منايان السنيف منايان السيور خاس مئات المرات نقاروم ونقارا كنت هذا سنعاود ربما غادي يسجنها غاريفي غادي يفهم هذا سيني نيشان من قانمو إبو هرينا غاسن الحق ذايس نقاروم للمرة الألف أن الوضع ذي الريف سادو المستعمر أمغربي سيزداد سوءا نقارهم للمرة الألف أن الحجرة التهميش العصابة الاحتلال العلوي خريفيا أذماني نقارهم للمرة الألف أن الاغتصابات الاعتقالات الاغتيالات سفوس المحتل في حق إوذان ريفيا أذمانيا منايا يخص داس وجدام يخص ما داس تستعدم لأنه وذين يجي البديل وذين يجي شن حاجة النغني أكيدس يتعامل أكيد وام غير من دوم دنيخ خويت مثلا قعمود القتل الاغتصابات مغا لأنه باختصار شديد ذواء ذي المفهوم الحرفي خمين قابل لي يعرف مستعمر خمين قابل لي يعرف محتل قوى تجيبو السوار زي الفراغ تصورث أيريفيين أثيريفيين ذي وقت ذي فغ بنادم ذي ثماسين تنيخ ذي المناطق نعرف بلاد الريف النغني يعزو أذيش يعزو 800 درهم انتف المحتل زريم ردة الفعل اكيد سنيقا في المقابل منايان الناس وعاودن الناس وعاودن الناس هذا زدن عاود تمديثا ربما ورنا خشنها أضيوض غيريفيين نقاراو ميريفيين أثيريفيين ذي الوقت إذي المخزن يتزدي حقايريفيين بدون يسمى سبب إتا سبيطا يكشاس 20 سنة نحبس إتا تصغاث نصير خدمات يكشاس 40 سنة نحبس لمجرد التعديش حاجة بسيطة كنت خاكر مخزن سلقة مع الاغتيال الاعتقالات ماشا في المقابل انتف مثلا يتمثنخ إصحراويا التان الاستقلال التام والكامل خلع عصابة العلوية واني تطفشا واني تعتقلشا واني تختطفشا وما راه يخطط في الجن تكاد القيامة المنظمة الدولية العالمية تقن تسمى التنديد ذي الشجب وإلى آخره أرغى يوض المستعمر هذا زدي ذرق يوسحراوي النير لكن خميط التفاريفي ما يمثل الطفل أن يعرف يعزو ما هو اجتماعي يعزو سبيطار رغم أن سبيطار قدي النضوى أقدي الحسيمة نزر الأنواع سبيطارات غاس دي النضوى ذي الحسيمة يعني ثيزات كذلك يعزو الخدمة في تعرض خاص المستعمر يعرنا سعمود ولكن ما غالي أنه أولا النثمية في موان نقا غيريفيا من غثكم عاض وثويضم أتقتنعم أتمنم أتعطبهم يخفنون باللي مستعمرين زقيج المستعمر غاشم قانس المحتل أعلوي نقاروهم للمرة الألف في وشا يريد بارشان فاوي الشخومة تريد تبارشانت 100 سنة غزات 2100 أديسوية ومبوم الزغنة الحسن ويسرثا نفس الطريقة إزيكي ذوم غتعاملن منايان الناس غتنعاود ثنيني ربما ما مشني غادي يوضي جنها غوري فيه أدفا قد يستكثر فاقث أسيني قاميني قاوبو هرياني من قانبو هرينا غاسن الحق إذن نشين ونزمار أنيري مليح ونزمار نيري سما غندا دي ثير لي ونزمار ندا دي الحريه ونزمار ندا صغاث النخ الكرامه النخ الشرف النخ ما دمت اي عارفين يتستعمر خاكيج المجرم قانص العصابه العلويه
إجان ديج العصابة إجرامية وذي صار أحمد وذي الشفقة وذي يجي الأخلاق للضمير سما التواجد الناس ذا الاستمرارية الناس ثبنات خلق قتل ذا الاغتيال ذا التجويع ذا التفقير الشعب لا الريفي لا المغربي لا الشعب الصحراوي إجان شعبين شقيقين. إذن للمرة الألف ما رواو يظن ريفيا أضعطاباني خفنسن باللي مستعمرين أضاف عن دعاوي قضائية السن منظمات دولية تبنى نسمى الطرح الاستقلال تمواثنسن. أقسم بالله ما تيري مليح ثوذات ومثكمر ما مشنيخ محمد الخامسي غير جدود الناخ السفاح الحسن القلاوي غير الوالدين الناخ محمد علوية جنهارة إنقان خنشين أدياس بوي مجاني مندو غادي نختار ونخ وغي قيمانايا يدورا أرغي قضاء عريف ويتيري بالمطلق خميني نقا غادي قضا يعرف نهارا قا يعرف يقوار غادي قضا اللغة الريفية تحت قطا إريفيا زيعرف وغاسي ديشان الحل إلا غادي ياور أديني حدينا يدي تغاربوت حدي تكولات حدي صغت فيزا حدي يعزو ذي مرش باش أدياور زيد دولاني دياور زيد معاذ الناس دعرف الناس في المقابل خميد غاثاورد شك أيعرف حميد غاثاورد شك أيعرفي انتف أنه المخزن أذي عما يمشانش سيجو مغربي سيجو دغلاوي هو دمو زي قلعات السراغنا في أفق إج 20 سنة غزاف والله ما بين يقيمو ريفي ورد تعريفاش ورد يرسناخ ورد توسناخ ورد شن حاجة تقن غيعرف من هي قيبدا يوذان سما يتفارو جانا فكاني ظنات النضوة وقرفو 984 قبر توغا وتسريدي شن حاجة قناس الدارجات مغربش نهار هذه النضوة ذور سما غي غابيا دي مغربيا يتفق دي الدفاع كاش كرنش داري فيه الملك ديالنا زين عاش الملك يتفق سما يتحش خيريفيا مع الأسف منايا ذي انتقل حتى غا الحسيمة ربما تغعد تقول شوية خمانيا نهارا مستقبلا كذلك نفس الشيء الحسيمة نهارا سما الأخبار إذا غدي طول نسني مع الأسف الشديد أتدنيني بكل حسرة وحسرة منايا تزارم تدوينات التصن يثمث نختارين تخاس أنه يسمث نخذي الحسيمة مع الأسف أقوضان تسمى التمونان تنيخ متشنت إيق غلاوان إيق غابيان إيق ربخزان إيق مخزنية إيق البوليس إيق الأمن إيق المخبرين سما فضيحة من العيار الثقيل. بنادم يتجان داري فيه بنادم يتجان دميس مولاي معاد بنادم يتجان دميس الحسيمة نيخن النضوى نيخ ما يسمى ذي يعرف عيب وعار أتوضض أتكش ذي الجيش يجو غابين يجو مخزني يتزدادين غيري فيا ذني ثني يحكمن خيايث مثنخ ذني ثني عازين تو ذنين خيايث مثنخ ذني ثني غطاس بنيايث مثنخ ذني ثني قمغين عماد العتابي ذني ثني شمضن 5 الشهداء 2011 ذني ثني خين غين دي 58 59 ذني ثني خين غين دي 84 ذني ثني غدي هجان نهار نشين وانزم معنا وحنزات مواثنخ وراد الوالدين النخ وراد يماثنخ مرة منايا يني ذاخي سبن دي منايا يطاوض سما ميس الحسيمان يخذي جيس الحسيمة أطاوض تجور الناس مع الأسف أو رقاق أقسم ماني ما ولكن سما الجديد هو ذي الحسيمة يتوغا سما يسيس الحسيمة وما أدراك ما يسيس الحسيمة الشرف ذي الكرامة ذي الأخلاق نهار مع الأسف من دان غدي طاوض الممشنيخ أنه الطاس الزيسن ذور تقنت العلاقات إيق مخزنية كثار ويا خيريا الزنقات لكن مع الأسف وني تسمى ذي جن فضيحة من العيار الثقيل فضيحة والجيشة يعني يتحرمين وها حتى الوالد إنسان يعني الشخي تجي اسكش خاتش سماروب اسكش خشار اسكش خازرو واتي الشيخ يجو دغلاوي يجو مخازني يجي نميس الزنقة دي السكيتي محمد علوي باش غادي نغيث ما غادي نغي السما غادي نغسم المجتمع نعرف اذا حخنش اسكش ختم غاثي حاشا ولا يرضى ما تريد داري فيه نيخ ذايك شانتو دينت نعرف نيخ تنتمي البقعة الجغرافية إن تعتبر بقعة مقدسة مع الأسف الشديد نهارا قد وسخنت المفسدين محمد علوي ومارا منايا قنشاش نقفو سنخ ذي الجريمة يثا ما ومين وض سما ثاري فشت سما ممشنيخ العزة الشرف الأخلاق
ذا الاحترام ذوقا أطوض سما غتكشيخ في الناس يجو شمكا يجو جونكي يجو نميس الزنقة ويسين بابا سورة ديماس. صراحة أستحيي وتسدحي غوام قمشان تسدحي غا كنت قمشان وتسدحي حتى الوالدين نشنت ذيايت ما تشنت يقسمحن أنه أطوض تعرفشت أتق العلاقة ممشنيخي قميس نزنقة يوسد دينا إريفيا. ربما يورا ذين حد واسي تعجبشا، ربما حدش ينيق العنصرية يعتبرها كما شئت، اعتبرت العنصرية، اعتبرت الشوفينية، اعتبرت التمييز العنصري، لكن الشمو يديغو قايم مستعد هذا غير حبس ما نلقاش حاجة من العنصرية، لأن العنصرية يتحسب خاص القانون الأوروبي. لكن الحب بينو يعرف، الحب بينو يسمى الشعب الني، الحب بينو يثمواثني التاريخ إنو ذا ناس ما يجن ديجن الدولة يجن الوطن ديجن الشعب يدالي عشرات الآلاف السنين قبل الميلاد وبعد الميلاد يأسسني جمهوريات ودول وإمبراطوريات حكم تزين شمال إفريقيا. نهار سما خو مزروية التاريخ زما خذيريخ ذا عنصري زما خذينيخ نشكا يعرفي ذا قومي وتشخبوتشما نيخ ذي تجي نيخ من مدعنا تعرفش يجي المستعمر المحتل قانس المستعمر والمحتل المغربي ونتدور يسد ذي السياق. أنا عقب سما الموضوع نتماسينت نقاري يسمثنخ للمرة الألف. المستعمر مغربي ويتبديشا ذي مينيتك ذكريفيين وكني ويتجيبو أتدام ذي رهنا وكني ويتجيبو أتعيشم ذي رمان نها من غير قيمة سقام عاشا محمد علوي وتجيبو ذوم يوكشا حاجة تشم الله وخاثنا معاشا محمد علوي وذوم يتشرد فرانك رضابية. لكن على السقام تقيم سما الركوع السجود ربما وتيثم بوغار حبسوها، لكن لمجرد أطوضم أتينيم قنعزو ثسغاط النخ قنعزو الخدمة قنعزو ثوذات قنعزو الكرامة جزاء نوم السنم ثنيث من يعني رحبس الاختطافات أخوم دازن تذرين ألسنخر عن بابا ثوم ذي يما ثوم نوض ممشني خوارات وغني خذا يسيور خدروس لأنه يجيشا ذي البرنامج نهارا. لكن مع الأسف السنخ إلا غاب ذي خذايس أوارج بالدوار نسيور ذي سكتازي 20 مينوت سو إني مجبر أتسبدخ الموضوع رخو ذي ثانية مغالي أن غانخ المواضيع النغنية أخف سن السيور أثقدهم.